في أعماق التاريخ وقبل أن تسطر الحضارات أسماءها على الحجر، كانت هناك أمة عظيمة، أمة لا مثيل لقوتها ولا نظير لعمرانها، أمة قالت متحدية: من أشد منا قوة؟ إنهم قوم عاد، قوم سكنوا الأرض بعد طوفان نوح عليه السلام، ومن نسل ابنه سام ابن نوح، فعاشوا في زمن لم تزل فيه الأرض تحمل آثار ما قبل الغرق، وزمن ما تزال فيه ذاكرة الإنسان تحمل علم من نجا من الطوفان. أرسل الله إليهم نبيه هود عليه السلام، رجل من أوسطهم نسباً وأصدقهم قولاً، دعاهم إلى عبادة الله الواحد الأحد، وأن يتركوا عبادة الأصنام. لكنهم ردوا بالسخرية وقالوا متفاخرين بقوتهم: من أشد منا قوة؟ لقد أعطاهم الله أجساداً هائلة، وكانوا يجيدون البناء بالحجر ويرفعون أعمدة تصل إلى السماء. حتى وصف الله مدينتهم العجيبة بقوله: إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. هنا يبدأ اللغز الذي حير العلماء لقرون: أين هي هذه المدينة؟ المشهور أن قوم عاد عاشوا في منطقة الأحقاف بين عمان واليمن جنوب الجزيرة العربية، وهي صحراء واسعة ذات كثبان رملية، لكن المفارقة أن علماء الآثار لم يجدوا هناك أي أثر لبناء ضخم أو أعمدة شاهقة. فكيف تكون مدينة لم يخلق مثلها في البلاد ولا نرى لها أثراً اليوم؟ في عام 1992 أعلنت وكالة ناسا عن اكتشاف تحت رمال الربع الخالي لمدينة مدفونة تدعى أوبار، وقال بعض الباحثين إنها ربما كانت مدينة عاد. لكن بعد سنوات من الحفر اكتشف أن المكان لم يكن أكثر من مركز تجاري صغير انهار بسبب نبع ماء جوفي، أي أنه لا يرقى لعظمة إرم ذات العماد القرآنية. من هنا ظهرت فرضية مثيرة للعقول، أن إرم ذات العماد لم تكن في جزيرة العرب، بل في أرض مصر القديمة. فكر قليلاً، القرآن وصف قوم عاد بأنهم أصحاب أعمدة شاهقة وبناء ضخم فريد لا مثيل له، وأرض مصر هي الوحيدة التي تضم أقدم وأعظم منشآت حجرية في التاريخ: الأهرامات، المعابد والمسلات، تماثيل عملاقة تعلو عشرات الأمتار، وحجارة ضخمة تزن مئات الأطنان، بنيت بدقة هندسية مدهشة. حتى اليوم لا يعرف العلماء كيف نحتت ولا كيف رفعت لتكون هذه الصروح. فهل يمكن أن تكون هذه هي إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد؟ هل يمكن أن قوم عاد أو من ورث علومهم هم من بدأوا البناء، ثم جاء الملوك المصريين القدماء بعدهم وورثوا تلك الأسرار؟ التراث الإسلامي يقول إن قبر نبي الله هود عليه السلام يقع في حضرموت باليمن، حيث يوجد مزار قديم يزار منذ مئات السنين، ويروى أن سكان المنطقة تناقلوا موقعه جيلاً بعد جيل. لكن بعض الباحثين المعاصرين لفتوا النظر إلى روايات نادرة تقول إن قبر هود قد يكون في مصر، وتحديداً في مناطق من صعيد مصر قرب دهشور، حيث توجد نقوش وأسماء مواضع قديمة تحمل لفظ هود أو عاد، وربما كانت تلك إشارات إلى علاقة قديمة بين نبي الله هود وهذه الأرض، وكأن مصر تحمل في طياتها بقايا حضارات أقدم مما نعرف بكثير. هذا القبر موجود في عين السيرة إلى الجنوب من جبل المقطم، فبدأت أبحث في الجغرافيا القرآنية وما يمكن أن يؤيد هذا الكلام قبل أن أتحرك وأروح بنفسي وأشوف هذا الموقع الفريد من نوعه. الكلام ده في 1997 كانوا يتعجبوا على هذا الحديث، ولكن لما وصلني من بعد الترابية الموجودين ناحية عين السيرة وناحية أوتوستراد المعادي، كان لابد لي أن أنا أبدأ أهتم بهذا الموضوع. وهنا يظهر أحد أكثر الفصول غموضاً وإثارة في تاريخ البشرية. تقول بعض الروايات القديمة التي ذكرها مؤرخون مثل المسعودي وابن كثير إن النبي إدريس عليه السلام المعروف عند الأمم القديمة باسم أخنوخ هو أول من بنى الأهرامات بأمر من الله لحفظ علوم البشر وكتاباتهم قبل الطوفان العظيم. كان يخشى أن يأتي الطوفان فيطمس كل شيء،
فأمر ببناء صروح عظيمة من الحجر الصلب تحفظ فيها أسرار الطب والهندسة والنجوم. وعندما جاء الطوفان نجت هذه الأبنية لأنها كانت على مرتفعات الجيزة. وبعد الطوفان جاء هود عليه السلام من ذرية سام بن نوح في زمن كانت فيه تلك الأبنية القديمة لا تزال قائمة، وقد يكون قوم عاد قد تأثروا بها أو حتى استعانوا بتقنيات شبيهة لبناء مدينتهم إرما. ثم ورث المصريين القدماء بعد ذلك الأرض وأعادوا استخدام تلك الأبنية وأسرارها، فنسب التاريخ إليهم بناء الأهرامات التي نراها اليوم. لكن القوة لا تدوم والغرور لا يحمي صاحبه. طغى قوم عاد في الأرض فأرسل الله عليهم ريحا صرصر عاتية استمرت 7 ليال و8 أيام حسوما تقتلعهم من الأرض كما تقتلع النخلة اليابسة من جذورها. هلكوا جميعا ودفنت الرمال مدينتهم العملاقة، ومن يومها لم تر لهم آثار مؤكدة. لكن غياب الدليل لا يعني بالضرورة غياب الحقيقة، فربما لا تزال أجزاء من قصة عاد مدفونة تحت الرمال، وربما تكشف لنا الأيام أن في مصر ما هو أقدم من الفراعنة أنفسهم. ويبقى السؤال مفتوحا إلى اليوم: أين هي إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد؟ هل طمرتها الرياح في رمال الجزيرة؟ أم تخفيها مصر تحت أحجارها القديمة؟ هل كان هود عليه السلام قريبا من تلك الصروح الحجرية التي تحدت الزمن؟ أم أن الحقيقة أعمق مما نتخيل؟ أسئلة تبقى معلقة في فضاء التاريخ، لكن المؤكد أن القوة بلا إيمان مآلها الزوال، تماما كما هلك قوم عاد وبقي ذكرهم آية وعبرة لكل جيل. إذا أعجبتكم الحلقة لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب ومشاركتنا آراءكم في التعليقات.